أزل في اللون ذاكي ذا عمر بغني غران ستريت مانشستر. الور ثورة ثاقي لا فيديو 19 10 وتسمى عاك ديجا سيماني وصاد 10 لي فيديو مي دو بليز اون بليس عقيت تروحو تاغشتينو سي با كراف معليش ماشي خسارة عليكم ولا عليا. الور لا فيديو 19 تساقي ذاكي غاتاع understand اقلاق توجور دي لاينز local area network مثلا ماركي تاقي هاد نخمد physical connection هكا كاين لي كابل ثورا لي switches LAN switches انت كيف لازم ديماري الكور. الور تورا لو موند الانترنت نوتيليزي تورا ذا شو تيرون فريمون بوبولير شو تيرون مشهوره طاس لي سويتشز كل راوتر سويتشز طاس اسميت شنو الفان لي سويتشز يكفى ربي راح يفلا ولا في لي زورديناتور والله يعني هنا فات المهنه. الور غادي نبدو نهضروا ديجا في سي اس ام ا سي دي Courier Sense Multiple Access Collision Detection. شفامك في الناس نهضر هذه لا فيديو ماشي تاقي انت نازل فيروس زعما شو لي نيميرو تيس 8 الصباح انا غير زعما تيس 9 واش في غالا مي وين يدي تبان سوي سور تسري تزرع. الوغ ذا شو دا غبن ذا شو دا بروبليم دي سي اس ام ا سي دي Courier Sense Multiple Access Collision Detection. ذا شو دا بروبليم الوغ ذا كي اد نزيد ذا شو دا بروبليم دينا. الوغ مايلو دوايا دار السي ام دي كي لاني كوغال باش كني لا فيديو يقول لي ضو حدا زداود غير كل صافا نو بروفور دي طونك شتيني جاست روح كليكي غاريا ونرد فير دا في لا فيديو نتا بدا شو تاع كل اوثر نو داك البوان وي سينا ديفلوبي اثا ذاكي اشو ذا المخالفه غير نو نفهم ذا شو الكوليزيون دومين كوليجن دومين اكو برودكاست دومين كما صانا تقوين يمسراين ذاكين مشوفان اش خرط باروين لي زاي بي لا اي بي ادرس مايك ادرس دي فما دينيو تخلطا جالس ذاكي يا كوليجن دو دومين نا برودكاست دو دومين. الور ذاكين نواريو سينا انا نكفو لا فيديو ياكين اجي كون دقيقه نكفو لا فيديو ياكين لي سويتشز ذا شو ثن ذا شو خدمن ذا شو ذي الفايده نسن هيا هاندي ماريني. الو الشيما يجي ديجا خدمه في الدنيا عندي لا فيديو نسمي نفهم لو سي اس ام سي دي ادنيني ذا شو ذا بروبليم ما الا نسويفي لا ميثود ني قاعدان يونا ديه الدار ويا ذاك القيمه تحسيس ما هو الديريكتور اللي كيديه الدار ديال لا كونفيرونس تفضل قادني فاس نسيت تحسيس مي انوي ذا شو ذا بروبليم ديالنا الا هو بروبليم لي سويتشز الساكين ils ont réglé le problème كسنا غفنني سي اس ام سي دي ذا شوت سي اس ام ا سي دي ذا شوت سي لي لوا دو كومونيكاسيون اذا انت يخدم لي لوا تسير الديريكتور كدير كيا قد تسقم ضيمانيك. الوغ سكوس بيد بدا الانترنت ما تشطاس ياكين لي زاني فان دي زاني 90 98 99 ذا شو نخدم نستخدم الهوب اش يو بي الهوب نستخدم اللي هو باكل لي سويتشز خدم يوثن الخدمه لا لا ديفيرونس يا راسل. الوغ عاود نحكوا قصيت ذاكي ما كتدير على الهوب كاع اسم تاعي قصيت رابيدو تعطي الغرا في الاول ديجا اسمي اللي غادي تمور صحمين غادي يروح لي سونتر كوميرسيال نيغيز نوزو ناكل حوايج الكترونيك تفضل كل لي ديمو لي تلفزيور لي كاميرا لي زورديناتور كل شغل خاصو تاغال عم يحملها صافي مي دبل غير ذاكي لا ميم شوز يازو ما روح لي ماغازان لي غروند سيرفاس كاين ديريكت برونشي هكا لا تكنولوجي كاين سي كيوريوزيتي كان ولا ما حملها ميم با خني داغا ميم با لو دي فوا تسالو على ريونينغ يكو لي زورديناتور كل لي زوتي نينسون يوث الخطره كيما كي يون الماغازان اسمي سبيسي وورد يسقارنا نشتي له تضربها كما كان كيتمغلو هكا نبض ولا الهوباكي تاكي صافي با لونطون الهوب واقيلا سي ناف الليفر ناف الليفر يقيد سوماس جوست اكوتي نسكن خدمن ديال السويتش باسكو فهمت لي سويتش انا صافي با لونطون مي لي هوب مازال نزنوزو يخمد السويتش دينا واقيلا واش في غير ما 300 ليفر انا غيقول اليوم قيم داك اللي يعدد يبغى دياشكيو
بغا يوغايد الفوندور ني يروح دار غورسي واثي انتريسي بغا ديا بغا يناس الجون ني بغا نادي عاكني ناس الفوندور يعني كزما يتصفى مضاد ديفيرونس قال الهوب هكاك السويتشا كي غاريون ناف ليفريون تاع 200 ليفر قيمة كانت مو تحسيسها كان كنيا وهي باش يفاقنا لي حصيتنا فوندور ني نعاود لي فوندور سنة الحوايج سنة هذا هضرون سنة حسبني ديري من الوغ تو مي ريسبي لي فوندور الوغ من بعد سميت فوندور نشوز ديني دمهني ديسيني دم الهوب ني نايا ناف ليفر دم دينا هنيس تاع 300 ليفر يا خمسة كي ونايا يعني كي والله ما تشطاس الحاجه لا ديفيرونسي جالس بعد البري عطاس مي واقي سي ان هوب مي واقي سي براسك لو ميم شوز كو الهوب السويتش سي قرب من الهوب مي خدمت مودرن فوالا سا فونتيلاتور رانكين صاتت كسياقي وهذا يتفاقر الهوب هاكو السويتش تيجي هاكو ربك سيدي من 9 ليفر 300 ليفر تعقب بليك يا كيك شوز لا دون ايوا باش ندي حارتي ملي دم الهوب الناس اللي في الليفر راح خلصيتي راه الناس قويو ان غراند ديفيرونس تاع الهوب والسويتش ان غراند تاع غراند الوغ امنتي مي لو مازال الحون لي هوب صافي با دير روحن كومبليتمون روحن لي سويتش رومبلاسي نقدم من الخدمه تقرز 100 طاسي كان صافي با ديمي دي حاجه تجد تقاد كاع تقيم هدا يدير من اوسي الوغ مازال لي هوب الهوب دا شو يخدم الوغ دا شو خدمان يفون ريجينيري ما عندنا ازداو ندخل السينيال الوغ ما هي لورديناتور قديش قال السينيال الهوبينا الوغ لورديناتور كي نعاود ديش قال السينيال الهوباكي الهوب اش يخدم اتيش قال لورديناتور قال السينيال ليا او ميم طون اسيخم لا كوبي اتيش قال لورديناتور او ميم طون اتيش قال لورديناتور تفهم نهضر داف ما يتشقال السينيال الا يونيكاست الا برودكاست الا ملتيكاست ثلاثه لي تيبيكلان الوغ دقيقه تيشقاك لي زورديناتور الوغ الهوب ذا يشقي ذا بروبلامينس وزدو قايمه انا ما تستخدم هذا يونيكاست وزدو قايمه انا ما تستخدم هذا برودكاست وزدو قايمه انا ما تستخدم ملتيكاست انت شو تبغى انت زدو كليتنا كوي سادي ليتنا كوادي تفا رخبار اتيشقا بارتو ذاك يدير الخدمة الوغ الهوب قسيماني سثاه ذاك تواليم يسا يوث لا كوليزيون دو دومين الهوب الى ان سول كوليزيون دومين ذا شو الكوليزيون دومين بون تكنيكمون ماشي ديون اوفري ذا ازما تفهم تصل لي ديفينيسيون قلنا في كوليزيون دو دومين تكنيكمون الوغ ما الا كانت تفهم سرايو اشحال ذا شو الكوليجيون دومين اشحال لي زورديناتور يكزمرنا شكان نا اد طفون ديون الوقت combien d'ordinateurs qui peuvent envoyer et recevoir à un seul moment en même temps à venir مي ذي الهوب سيمانيس اين سيهوان تبورا لي بورت ساتوت مي كل سيون يونيك زمرنا دي شكان او ميم طون يونيك زمرنا دي طف او ميم طون اين سيهوان تسات تبورا الور داكين سي ان برودكاست دومين وقوك السيرة دي برودكاست دومين اشحال السيجنال سينيال يزمر اذي يرحون يزمر اذي يرحون قبل اذي يحبس اشحال يزمر combien le signal peut traverser voyager avant qu'il s'arrête. Alors dit le hub la même chose, il n'y a qu'un seul broadcast puisque يمد le broadcast يون البرودكاست aussi هذه يروح هذه ترافل هذه فواياجي بارتو هادي وثق التور دالجيري التور دو ريزو ياكي قبل هذه يحبس. الو باش هداو ذا كان نسى يون الكوليزيون دومين ما تيتيليزي الهوب ما تيتيليزي الهوب صافي يون لا كوليزيون دومين يون البرودكاست يون كوليزيون دومين السيجنال هذا يروح على الهوب سين هذا يروح هكا لي زورديناتور كوليزيون برودكاست دومين يون
هذه روحها الكلية ميم سي تصاد سين ثلاثة اللي هو بارفع برونشاتنا الكلية مي البرودكاست اللي يروح هكا لي زورديناتور لما كان يحبس يبضر وين غادي بغادي يعوض. الوغ لا لوا برينسيبال اللي دنا دي سي اس ام ا سي دي ذا شوت ما يون الاورديناتور اي هدار ويا دار كلين هذا سسمن هذا حسن صافي هذه هنا تحسيسن دي لا ليني دي الريزو ما الا زران كونكوا ولا شويه يهضرون سيني زمالا دي هضر نتا فهمه سوا ديزون لورديناتور هاكي يبغى دي كومونيكي يكوماسا يهضر ومن بعد لورديناتور يبغى يهضر هادي شكا لانفورماسيون مع بعض مي تالمو يزرا واكي مثلا شكا لانفورماسيون هادي يسوسم هادي يا رجال ما يحبس واعر ويشكو يهضر ندير لا ريزو ذا مشى يهضر يو كان سي لي زورديناتور هضر نو ميم طون هاتي كوليجن دومين صافي ايماجين يكون دي لا ريزو كي غاديرين 20 30 لي زورديناتور كونيكتين لهو باكو ميم طون ها ثاني يول ها ثاني يول ها ثاني وايض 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 ما الا نا ريسبكتي لا الواياكين الا توجور تحسيصو ما الا وا يهضر ندير لا ريزو تسوسم ايون يزمو هدي تسالك والتورين سادي يهضرك تبرا ما يشقات نغيز مارسين 30 لي زورديناتور هذا رجعون شويه هضرنا واحد ديمارين دي سينين سنو ميم طون اكسيدون هاو الدنيا هذا شي يهضروا ما تهضروا ما في لاكسيدون سينا روحنا نهضروا ميم طون سوا ديزون واكين تلا فلاش على الغورس هذا ما في تصبا ذا زكوا هذا واكين خم ذا زكوا راني هذا يروح هذه كومينيكي هذا يروح هذه كومينيكي خاطر لان دي سينين سنه تحسيسن وفين كان لا ريزو شويه هضروا كومينيكي ميم طون ضرنا الهو باكين اتيين لاكسيدون الله ينجينا ينجيكم دي فوا ماشي دي فوا اون جينيرال لي هوب ساندا كي فوا تنقطع كذا تاع تنقطع سي لامبول انتيليسيتي غتسوالي تشارد بلانك سكيف دي لاكسيدون ثورا كي ضرا الور ما تشارد في تيلتا كذا كيني عاش ما هضروا لاكسيدون واكي بغانا نهضروا تشارد في تيلتا كي باب لاكسيدون ومن بعد لورديناتور هذاك يشكان وين كانوا يضرا لاكسيدون اش شكان غادي يشكان قارناس جي ام اسميس الجام جام هاتي شكان هذاكي غادا سنين ياكل لي زورديناتور احبسوه ثوريكي عرض غادا شكان لانفورماسيون خدمه لاكسيدون اياه ازناو السرقه كل يوم ذا روسيت ايفا رونفوايي لي دوني الور من بعد سينا للجاماكين ادرجون نغدا هذا وذنا كل يوم ذا سقمي مانيس ومن بعد الجاماكين ذاين يروح ثورا ريليزد يكوس ومن بعد جينيرالمون داو يوث لا سكوند هذا حفظنا كنت كومينيكينا لا باش كني تنتظر هاد لاكسيدون هذا فارضنا كواش يقول عند قبريد من بعد هذا رجون كني داو اش بربي 100 سميس 100 ملي سكوند ذا مشى كوماسين دانا دوين هذا شكان صافي سقميت تصاد تصل لي زورديناتور دي كوينا دي لا ريزوينيك سقميت تصاد تصل لي شونس لاكسيدون هاد ضرو اما فريد سمي قوات الكهرباء سمي زعما ضرو لاكسيدون الور سي لا ميم شوز ديال الهوب الور دي فوا روح كراي ممكن سوا لونيفرسيتي ناض كوينا لي زونتربريز اتوري كرا اللي هوبا كما كذا كي والله تفصيل تاكي براسك شير تو لو طون باسكو شاك فوا ضرو لاكسيدون تخم بك اتخسي مي تالمون لاكسيدون قوان لي زورديناتور برونشان عليون الهوب غاتشارد خصها غادي فوا صوالح داين تشارد خصي اسفوا براسك تو لو طون شير ذا شو بجان ذي وقت الهوب الانترنت زايد غاري زايد لي زاني 90 سنه نقيم تيزي زوم 98 ما استخدام الهوب هكاكي غتروح تكونيكت باش تفيزيتي لي مايلينك امنيين فيزير روح على الانترنت غير لي زيميلين فغا غد قيمي ساد نفس المسنات سوايع خلصا يجوين 15 ملي وقتني تالمون زايد مليح ذا شو تيخدم ذي هوب وينك يا حياه شاك فوا لاكسيدون الو غانك مارش اريير وتشكايرا شاك فوا لاكسيدون الو غانك مارش اريير وتشكانيرا سي بور سا نعاود تفتيل كي باسكو تو طون شير سي ميقول لي زورديناتور
ايوا غايسينا وكذا اكسان قرون المخاخ وكذا غرانا شو خمن ولا بليك الهوب بني كل سد لاكسيدون. Alors ils ont pensé à quelque chose d'autre. Ils ont inventé سنرفان ديوث الحاجة سمانس البريدج. هذا البريدج تقفايريت في قنطار. Un pont. Ils ont inventé un bridge. غير سين اللي هو. Alors البريدج في قنطار تاكيد شو دير خدماس. ما تشتي قنطار نتزقر ذي واسيف بس ما دين ذاك اليوم. Alors الخدماس اتحفظ لي ماك ادريس ياك لي زورديناتور سي الجهه يقد كونيكتين على غورسه تخدم على فلاش كي تزوره تزمر 10 20 لي زورديناتور خدم على فلاش كي انا الهوباكي خدم على فلاش كورداكي ياك لي زورديناتور سي الجهه ياكي ادي يحفظ لي ماك ادريس نسيت ماك ام سي ماك ميديا اكسس كنترول ادي ذا عندي الجهه ياكي هذا يحفظك لي ماك ادريس نسيت تي قنطار تاكي c'est un petit appareil électronique qui va prendre tous les MAC adresses de ce côté, tous ceux qui sont connectés de ce côté, tous ceux qui sont connectés de ce côté. أما 20 مثلية لي زورديناتور. بالك تعرفوا ما كإمكانية الحاجة بيسك تقنطع النقد داسي فرق سيني ذولار ناقصين يزوار سي في فرق سيني زوار. alors يفرق للنتورك ذاكي النفس تاع الجهة ياكي النفس تاع الجهة ياكي ما دينيغ فرق الريزو اون دو. Ça veut dire que ça signe les collisions domaine. Puisqu'on a partagé la réseau en deux, on a deux collisions de domaine. Signe, mais tu y signe, tu y on dit le jihad, y on dit le jihad, y a une collision domaine. Vagi, y a une collision domaine. Vagi. Fait قنطار toujours. Même si فرقيثن ميزايا كل اللي ما كدرس في كل الجهة يجين لي زورديناتور الجهة يجين إذا كل ما كدرس الجهة يجين مي أشا يخدم يزمر سنيفك لا شانس سنيفك لا شانس يون الأورديناتور ديال الجهة يجين يزمر هذا يهضر أو ميم طون يون الأورديناتور ديال الجهة يجين يزمر هذا يهضر باسكو يون ديال الجهة يجين يون ديال الجهة يجين ثقن تعرفني ذي ثمس البريجني يتجايا سني في كاس لا شانس يون داك هذا يهضر في كاس لا شانس يون ديال الجهة ني ناديها. Alors puisque le bridge qui est intertagin ند تزوار تحفظ لي ماك ادريس ياك لي زورديناتور دي كونيكتين اما سي الجهه ياكين اما سي الجهه ياكين صافي غادي ديال في الحال يسنك لي ماك ادريسينس سوا ديزون ثورا لورديناتور ياكين ثاع سلا ماك ادريس 00 ا كالك شوز يبغى غادي كونيكتين ا لورديناتور ياكين ثاع اش يخدم هاديش كاع الانفورماسيون يصدروا حال ماد الهوباكيم زرام الهوب ذا شو ذا خدام يسول هذا يسلي ولا هذا السفغه بالراح تدار ذاك السريعه الوغ راه تيشكاكي وكادي ديكونيكتين على غورس الهوباكي او ميم طون غادي يعدي على البريجاكي ما يوضو بالراحه البريجاكي يزرا ويكا يبغى انا دي كونيكتين يزرا لورديناتور باسكو يسال ما كادريسين سد ذاك الطابلونين داخل تيشكا غير ذاكي الهوباكي ذا المادي الطفل خضار قبل تيشكا غير واكد يحياجه مي تيشكاكي وكانا كينا اللي هو السفوغ ناف الراح هذا ولا هذه يسلي حاجه السفوغ تاع كوين يكونيكتين على غورس صافي تيشكا يا الواكي صافي الدنيا تاع السيرات مي ثولا برونو ان اكزومبل با الميم اكزومبل لورديناتور ياكي او ليو دي كونيكتين على الجهه ياكي سوا ديزون لورديناتور ياكي تولي يبغى دي كونيكتين على الواكي يبغى يشكا لانفورماسيون سيا او توجور تبدا هذا مبان سيا تيشكا على الواكي alors là ديش كاع لانفورماسيون على الواقي الهوباكي الهوب ذا شو داخل ديميس يسوفوغا في الراح اين كونيكتينا كوا الهوباكي سني يسوفوغا في الراح ايش جايز ديوني واقي ايش جايز ديوني واقي ايش جايز سوا ديزون لورديناتور ذاكي ايش جايز ديوني واقي سوا ديزون لورديناتور ذاكي ايش كاع ديوني البريجاك دير الخدمه الهوب باتيطف كان يتشكا كو يمد الهوباكي اسقا الهوب البريج باردوني موا سمح فيا البريجاكي قنطار ثاقي تفضل الخبار كونكو لورديناتور كي غادي كونيكتين الى ما كادريس بواكين اش كاع تيد ذاكي لان دز داخل اللوكال الريزو لوكال سل ما كادريس تكونيكتين صافي غادي يمغور دوك طابلونينس اسيني هرجو زاري لورديناتور تبغي تكونيكتر اثاه تلا فليش هذه الجهه ياكي دي الجهه ياكي لاكوش اكواس سير تشكا غير داكي بيسك داكي كلا الوغ غادي يحبس اتيكزم ذا عيني لا ناكل الجهه كيصير ناكل اخبار بواكي ميديسو اي تنادي غافا بار كونطر الجهه كي جا ما تسلم باسكو تيقنطار
يحفظ لي ماكادريس تزرا وي قال لنا ديال الجهه ياكين وثارنا وين كني بغا يهضر على هذه الجهه ياكين غرا يسوف غا الرح هذاك ما يسوف غا الرح ذا وقع ثاوق سواطاس فوالا هذا نيتوايا تاكل الجهه ياكي تولا لي فلاشاك ولا قلت لك باسكو انت انا راك تمثال تاك بيسكو واقي بغا يهضر واقي حاشيني لا ندير الجهه ياكي كوا احتياطا تيقنطار ثاقي تيكزم يكون صح تعدي تغير ساسي في دايور انتو كنتو غا مارشاريا هذاكي ليش هذا بروبليم في هذاك بون نخلق البريج هكا ماشي كي خلقنا هكاك شاك وداك الشيء وقال يدي خلق انت وقال يدي خلق انت قنطار ثاقي سي فري خمم ندير الحاجات لها سوا ديزون لنا شي لي زورديناتور ذاك 20 دقيقه 40 اونتو البريج هكا يغير هذا بروبليم على 20 كان لا سيركيلاسيون حاشا 20 كارواس سي ديجا با مال مي en tant qu'être humain, un utilisateur sur internet, et mais rien n'empêche, c'est vrai, on jouer la connexion في هانس قنتيا راكيس لي بريدج هكي مي توجور يتي الزايد هاي غير الزاير البريدج سيماني تيقنطار ثاقي وكا جا تيقنطار 2 سيمانه تيقنطار سي ان بريدج الكترونيك يسا لا ميموار يسا لا ميموار الور دي لا ميموار نيز داخلك تورونجستري لي ماكادرسي دننا باش هادي يسلحوا لا ميموار هادي يسلحوا كل ما كدارس كتشيني حفظ تاكي حفظ تاكي يستخدم ان بتي بروغرام زاخر صافي كاين لي بروغرام ما يحفظك ني سا برون دي طون يدنيا اون اتوندون الطون غايت باش يحفظ ما كدارس الاورديناتور كي نباغي الا قاتي لا طابل ني غاتي اونجستري صافي توجور يتي يخرقد شويه سلا عقلي تريحو تحصل بلي الانترنت تاميليوري شي طاح مي مازال خير لي هوب خير ما كاين الا واحد السن وكان لي زاكسيدون شاك جور خارصهم تولي لي زاكسيدون ديال الجهه كان ربي نجي واقي صق ميسج شي طاح يحارب طاس وثانو تيقنطا سو با دير اسمر كادي سي انسين يون الهوب سيغي ونسياغي غاتفرق كان في معطينا ازمر تفرق ذا غني غاتزما تصاب الهوب وايد داكي الهوب وايد داكي الهوب باقي كونيكتين دغورس لي زورديناتور الهوب باقي كونيكتين دغورس لي زورديناتور سي فيزابل مي سي تيمغور سي مي اطاسا يحفظ الور يميرن وي قال غران داغني تروزوني قراين نسن شافنا كو يروح نسنا كو شبوف ماشي من كذا مازال ذا بركان يكون ربع شي طاح كورلي طبعا سيسكو دغال لي كوليغان قال لك زعما روح هاد الساعه ديالنا مرات الساعه ديال سيسكو l'usine Cisco, ils ont inventé un appareil, ta machine, سماناس السويتش. نيغا تقصتني قال له باكل سويتشي ولا غادي الماغازان هاي غرا تزيل عقلي وميدا سينا قال له باكل سويتشي كيو ياشين غران ديفيرونس اني كان واقيين بابا زاشوز دي خرطاك ودينا الو السويتش سيمانيس وانا السويتش يسان تيبورا تيخجضاتين النيه الكترونيه كل غراه برونشير سي دي بورت تيقال لك سي دي بورت يبان لي السويتش من ثيين عقيمه chaque porte ça représente une collision de domaine مالا تاع 10 بوره يا صافي السويتش نين ادي خلق 10 لي كوليزيون دو دومين شكون تاع بور ça veut dire ما الا السويتش نين يسان 10 بوره 10 لي بورت نين 10 لي زورديناتور كود برونشي ناردين كل يون يسان يزمر يشكا l'information en même temps que celui-là. Parce que l'accident de Daroyera, Waging c'est un collision domaine, des collision domaine, de Daroyera l'accident. Zmernes Shgat, Wagalish Gao en même temps, Wagalish Gao en même temps, Wagalish Gao en même temps, Wagalish Gao en même temps. Ce que veut dire, Asmadia ou l'Ouest, regarde là que les hoob, et ça des l'entreprise, qui n'a dit la mairie, n'a dit la poste. Vous gardez quoi bien, on a regardé là, باسكو مازال حياه جمتنا ماشي حتى حد ادعى السويتش تتصافط على بالك ديال الزيرو الا ندينا عمال لنا نطاق مينيموم والله من في لون كتعوضنا 400,000 هادي داوده 400,000 نوستي لي زيرو سيكين دولار يجوين 2 مليار دي ثموث يون السويتش مي نطاف في فرحانن وقالنا نستخدمين كاع نستخدمين ماشي اللي نكونين الور اسماء ديال ويس روح لهوب السنيت كفات الاكسيدات الله ينجينا نجيكم حاشا يا سني كفات يا با داكسيدون يا شوك الكوليجيون دومين باسكو كل يوم يسال كوليجيون دومينينس حاشا ما الا ان بروبليم تكنيك
Ce qui veut dire que tu en tant qu'utilisateur ou administrateur, tu as mal fait quelque chose quelque part. فنظر الحاجة تسنا تيكسا السويتش ديالها مليح بيسك في مزوارث هذاك كل يومين زرا كل يوم شاك بورت سي اون كوليجن دو دومين واقي زعما هادي كوميونيكي اونطونك واقي الور ذاكي نسل فول دوبلكس جو سوي سور تسلامس يا هالف دوبلكس فول دوبلكس بالك ان دوبلكس كومبلي ان دوبلكس نص والله ما زرع الا كامل هكذا النفس دوبلكس كامل دوبلكس النفس ذا شو ثاني كان ان بتي اكزومبل رابيد تليفونات ني استخدمين لي جوندارموري حاشا دار نسنا لي بومبياد في ليكزومبل اخر تولكي وولكي سي با فول دوبلكس هالف دوبلكس هاك ديني غايغار تولكي وولكي وزعما راه الدمضه كي كتقصر داك الشيء رفيقك دو بومبيني ذا كاينه نمشيو كيوغوار انت ديال ديريكت سافا لاباس وميم طون تهضر جامي امبوسيبل تولكي وولكي هاد الدمض كيجيونا كيجيون دابا كاينه كاين الا قصدت كذا في البوطو غتهضر هذا السينير الو اقرا داكي شاير ثموس كتشينا يهضر نتورا هاديك صافو سيكسي البوطون ديال انت دينا هادي تكين انا ما يسراد كيف يضرب الهضره عطني راسي كتشيني اتوا ومن بعد انت دينا اللي تكا في البوطون اكينا قرانا غنبونا سيتي ربا مان اتوا هاديك سافوسيس دينا سي هاف دوبلكس بار كونتر هاد المضوي لي بورتابل سي فول دوبلكس في التليفون كي كتهضروا وانت تهضر سيرتو ما تناغما كني دغا استقبالي تاسني وكاين مسكفان تشا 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 وميم طون تهضروا تصلوا ça c'est full duplex. Alors les switches ils ont créé سنولفنا هذه الحاجه اللاجف ديال الانترنت لو فول دuplex بضد دورتو لنا بضد على ديفينيسيوني الهوب ذا شو ثادي شكا نغادي الطف ليون الوقت مي بار كونت هذه لي سويتش هادي شكا مثلا غادي الطف او ميم طون بار كونت هذه الهوب خاطي غادي شكا ناغ غادي الطف وزباني خمسيس وميم طون باسكو بار كونتر لي سويتش هادي شكا او ميم طون دي الطف ديون الوقت ساند اند ريسيف اونفوايي ريسيفوار او ميم طون فهمنا لي سويتش اشو خدمن ني غنبدا نهضر في لي سويتش تقلي قتاله قرا غنزهو ديك السنتوله اشو خدمن لي سويتش مي رومبلاسين لي بريدج وهاد البريدج هكذا يحفظ لا ميم لا ما كادريس بوان لا ما كادريس بوان لا ما ادريس بوان سكمين يسيبو الوقت الو لي سويتش يزون كريي ان شيب un chip, c'est un petit appareil qui a un circuit électronique داخلي باش يدير الخدمات يحفظ لي مارك ادريس سميث اي اس اي سي السيك الوغ دي فوا تصل سميث لي سويتش كاين ينسال سويتش اي سيك عاد هو مداشوت سي ذواقي دلهان application system integration circuitry. Alors, c'est un chip, un petit truc électronique, c'est un circuit qui a été inventé par IBM. IBM. Alors, les switches aussi, la vitesse, c'est l'ordinateur qui a le switch again. C'est la même vitesse, c'est le switch again à l'ordinateur again. Alors, pour les switches, c'est mis de bon des sous-marins. Financièrement, c'est mis de bon. Alors, tas les entreprises tout là, اتزارن regardنا كل هو بلين سنة تسوي لي سويتش باش تيري لا كومونيكاسيون رابيد صوبن بالدق صوبن دي السومه ثورا زعما تا في لي ديفيرونت كومباني سيسكو مازال نغيايت سي مي سي لا بون مارك سيسكو سي لا تري بون مارك سيسكو ما تصا سيسكو تصا كلشي فوالا حاجه تنقرتو لي بغي غنهضر في اللاس داكي باش تجمع لا فيديو قالت تدسيو على الخاتمه امك السويتش يخدم اش يخدم امشي تيخدم نبغى نعرفو ولا نوري امشي تيخدم امك السويتش يكتسويتشي امك السويتش يكتسويتشي ازداو ذا كانت ولا ذاك نزاريا كل سويتش يخدم ذي داتا لينك موديل ورمت واش اللي توليتو هنا ايا سومي وندني غير كتحفظ متينا داتا لينك برومييرمون لا دوزيام the ISO model X-Band. Alors, switch في the data link model layer. خاطر the data link اي غير ديني قلا خاطر ديني لات لي ماك ادريس انت حياجه تيواي لي ماك ادريس باش تحفظ تيرا داخل الشيبنين يسمى اس اي سي. بار كونتر الهوب
تفض دي فيزيكال لاير دي ايا سو موديل اي غارو يحفظ الهوب يحفظ راه اين في سميس لي ماكادريس الخدمه سادي تفكر لانفورماسيون هذه سوفغا بالرحيم دينا الكل ولا زعما تويم تورا واقي هكا راه ياكي واقي لما السويتش لا بروميير فوا ما يدي ماري السويتش ما يخمل بوتينوس يسان لي كام تايبل واقي سكو فو دير accessible memory. I can't remember. Countable accessible memory. Content accessible memory. أنا مثل دغري يعرقية. Content le content accessible memory. Table. Alors ده شو تلاقي le countable access memory. Them can de la mémoire يقد sauvegarder les MAC adresses. C'est une place dans la mémoire qui sauvegarde les MAC adresses. C'est ce qu'on appelle CAM table. À tableau, il y a CAM table. CAM à tableau. Mais à l'aide un sgad il y a les MAC adresses tout là. Parce que la première fois de la mémoire là, c'est pas un disque dur, c'est pas un USB, c'est la mémoire. La mémoire, déjà la mémoire, dès que tu machines l'ordinateur, dès que tu as de la mémoire, et mais il y a le disque dur, il y a des sauvegardes. Alors le switch, c'est une mémoire exacte. Ça fait roh. Le premier temps, on a le switch. La tablette, sa tablette, il va garder les MAC adresses. Tirem. La حفظات تحفظ 10 من دساول. Alors, باش هذه خمنش, on va prendre un exemple. Soit disons, l'ordinateur est A. Il va lui communiquer à l'ordinateur B. C'est la MAC adresse A. C'est la MAC adresse le B. Quand il y a une MAC adresse physique. Alors l'ordinateur est il va lui communiquer à l'IP adresse, il va lui communiquer à le B. أشياء يخدم هاد يشجع ثا باكيت نيينس هاد فقط تروح على السويتش هاد تيشجاس واش هاد تيشجاس الارب شفما كل ارب نا خاطر كيكنيك تسوغون ربي ماشي لو ديو ارب ادريس ريزولوشن بروتوكول سلا ميثود نا تيشجع نزرا داكي برونشا لورديناتور كي برونشا ريو تبو الور سي ان سول برودكاست ما توضع السيسكو سباغا السيسكو السويتش تشجع بارتو هتروح على السي هتروح على الدي تروح على البي وكاي تسوغو لا نتنادي غا في البي صافي هادي سوغا كوكاكي الور الايا كينا راوند الار بي هادو ريزولوشن بروتوكول ما يسوغ دا شو قلنا دوك سوغوني ماشي دي مسرينا قاد تسوغو غا ربعي تسوغو كومام سوايون بان سيفيليزي كني قراونا تقصير هكا الوغ اش ينز داخل هذه لو اس اي لو دي هاتي لا سورس اكود لا ديستيناسيون لا سورس ماك ادريس بوانوا لا اي كير وكيد السورس تاكيد لا سورس اي شكان هاتان الماك ادريس ينس 00 ا دي 2.1.2.1.3.3.2.1 تاكيد لا سورس لا ديستيناسيون ماشي ذا الماك ادريس نلبي هاتي سي اف ولاد نخدم يونو لوجيسيال لكني قارناس باكيت سنيفر يسرا حيثينا في باكي اتسوي ماشي دلها الوغ ثلاثه سي اف سي لا ديستيناسيون بور لانستون لو اف نزرع سي با l'alphabet سي hexadécimal ce que veut dire everything turned on on a offer جو oui c'est ça pardon everything turned on كلش الي يشارك كلش يشارك c'est ce qui représente FFFF en hexadécimal. Alors l'information est d'adéquate. Tu peux dire que le source c'est la MAC adresse qui est la flèche d'agin, hop tagi. هاديك شمر داخل السويتش. دي لا بورت يسا هاديك شم لا بورت 1. يبرونشار دينا. السويتش تالمون اللي انتيليجون. اش يخدم؟ من النت توريكي تنشعلو لا طابلينس لا فيد. اش يخدم يبوي MAC adresse كي غتساداكي. بيك يحفظيت ديجا غيزرا وين ديكش من سي لابورت ان لا سورسينس اتساه لا بروميير فوا راح هادي كومونيكي كان يبويا تاع لا طابل نيو ثم مارك هذه لا طابل نيو سياكي تساونت السويتش تولا اشاك فوا يروح حد يهضر الايا كين يزرا ذا نوال اشاك فوا يونس كويكانا كين عيني سي وين اللي بغا يهضر
Et l'ordinateur cela درسي يسال الماكا درساكين يزرع ثلاثة لا بورت 1 دي بورت واحد. الور مي دي بدار دا قال سويتشاكين يسوغ سرناس داك ويكاناكين او ميم طون الابياكين l'ordinateur بيجين يزرع نتيدي لها صافي غادا ديا ريبوندي از ديشكان الماكا دارسينس تاع الماكا دارسينس هذا دا السويتش كنا ديت في الماكا دارس اللبي إذا اللبي كونيكتي سي بورتي السناف هذه يورونجستري الماكا دارسينس باك بغيتي دار ذاك باسكو يا ريبوندي للبيس سيتو لا سي يتساون تا شاك فوا يوني بغا يهضر للبي السويتش السنيت إذا راه تندي في بورتي السناف معنا السويتشار ثورا ويزرع يالا ذن وان الماكا دارس دانتي لا ماكا دارس l'ordinateur سي ولا دانتي لا ماكا دارس l'ordinateur كي اسميس الدي خاطر بولانستون ارثولا ولا هذيك حفظ لي ماكا دارس نسن بولانستون هاد ندم كان ليكزومبل تورا ذاك سوا ديزون ليكزومبل وايض l'ordinateur كي ا يبغى يشجع ان ميساج l'ordinateur دي هادي الدم ثاع السورس دانتي للسورس سي لا ماكا دارسينس هادشي شكا انتي لا ديستيناسيون سي لا سي لو دي لا ديستيناسيون سي لو دي الوغ هادا دي لانفورماسيون على السويتش هاكي هادي خدم البرودكاست للسويتش لارب ادريس ريزولوشن بروتوكول مي وتشكاري واكي غير باسكو يسا غاينا لا ماكا دارسينس داخل لا طابلين سي حفظيت ديجا. Isara la porte 2, ce n'est pas celui qu'on cherche, ce n'est pas la destination, ce n'est pas la MAC adresse le D. Isara, alors si tu gagnes, tu gagnes وجينا كذوا، parce que نسينا. Isara il s'est aborté strata, Isara il s'est aborté salva, mais Isara هذا شو اللي MAC adresse نسن، ça fait t'obliger à تشجع ذي سيني ذسن. صافي ما إلا الأخبار ني يديش كاع واقين يبغى ما إلا ذا الدي ريالمون سي الدي. Mais par exemple, la source c'est pas le D, c'est le C. Et tu fais le C, tu fais le D, tu fais le D. Mais le C, tu fais le fond, tu fais la macadare, c'est guineuse. Tu fais gagner la A. Le gouvernement n'est pas trop حتى هتسيري ذا جيت تسوون السويتش تشدي الطف. اش يخدم؟ اوب. هتسير داخل لا تابلينس. إذا راوني دي كونيكتينا لا بورت تاعوا يسال المكادار سينس النيميرو يا تسير هذينا. Et même chose, c'est ce qu'il y a de connecter le D, le D mais il répond des arrêts d'un titre de l'han. Automatiquement le switch est déflot dans la c'est alors dans la réalité de la réalité, il donne des شحال يقيم باش هذا يحفظ كل زاد دار السنسن. Ce que veut dire D ثاه ولا شي تزدخل رجع. La porte numéro 4 ولا شي تداقي. Ça veut pas dire qu'on quoi هنا يقيم يشارك le switch again. ولا هذا يقيم ولاش لا دار سينسير ماذا ما يشجع واقف غادي يهضر يوافق اتيرون جوستي دون لا رياليتي با بلوس دو 50 سكوند 50 لي سكوند دوك بضع ميم با دقيقه اين دي كونيكتينا كو السويتش يزرع لي ماكا دار سينسير ديني غاشوغا باسكو ايفيدامون ما شاعرنا ندير في الحال شاعرنا كل اورديناتور يجي شار ويجي شار ويجي شار ويجي شار مي دار لي اورديناتور يجي شارون داك نتشعرض تشعل سويتش بغا جالس انا خاصك تكونيكتي على الانترنت بغا جالس انت شكانو كي باكين سوسمي دير اش كانو كي باكين على السويتش دافنو كي مانسن كل يوم نبيا في مانيس الماركي ومن بعد السويتش هني ماركي كي لا طابلكي الور دون لا رياليتي سوا ديزون صار على لي اورديناتور كونيكتي على السويتش تشعل تندان سول كل السويتش شاي با بلوس دو 50 سكوند هدفنا كي مان تفضل كل زاد درس من سن داخل وينات لا كام تايبل كونتنت اكسس موديول ومن بعد اباري دقيقه كنت تبغى تكونيكتي الاي كي غادي كونيكتي للبي غادي تشكا دي زانفورماسيون للبي ماشي كاع لي زانفورماسيون دان سول كود تاع السويتش كي السويتش لا طابلين تشور ديجا غير راهي كويني دي كونيكتي على الغرس اوتوماتيكمون واقي كونيكتي سي السورس تاع لا ديستيناسيون تي بيسكي غادي كونيكتي للبي السويتش هذه مو هذه لا طابلينس لا كام طابلينس هذه يثبت لك الماكا داريس النين لا ديستيناسيون انتنادين تاكين تاع سي لا بورت 2 فهمتي لا بورت 2 هذه راح ديريكت على لا بورت 2 ستيشكا ويغاناكي وهني ديرونجي يا ريا il va pas les déranger complètement ils seront tranquilles
اي غراس نشجع خبار بيسك زارسن قاعد يشجع الور ديال سويتش اجين افتواري ميسا import 1 import 2 import 3 import 4 alors infed isa avant les collisions de domaine il va pas faire un accident collier وين يهدر البورت البورتينس avant les collisions de domaine فوالا ثورا ثورم دا شو خدم لي سويتش ثورم دا لو سي اس ام ا سي دي ا بروبليم نيزيك مايل ديراكتوري كديه الدار ويلا كل سوسمنت فهمت الور دا كيميليون ديه الدار ازمر وايض ميم طون يهدار باسكو السويتش يزرا كل ما كدار سنسن اسن يجيك هضر نبو كراسن يونا ربو يخدم لك سيدا الوايض فوالا ثورا نكفى داك سكوينا ثا les vidéos que tu as fait, mais là, c'est vraiment un plaisir, un grand plaisir. Là, tu as comme ça, tu le khan on dame pas. Merci de te ma battre le yadika. Alors, t'as مرثن وين سي قلت ساونت ما إلا تفهم دا كوين قلنا قلنا دي لي فيديو اللي قاعدين تورين كوما سي لا كونفيغوراسيون تورا تسوي فريمون ماشي كندير الهضره تسوي لا كونفيغوراسيون تكنيك هذا وني ثاني ميرتن وني متفاهم ميدا ساكين انا مويث لا فيديو تاع غادي تدون تشاو